تريدين دجاج شوي؟ صدر مال دجاج؟ اي والله علواه جوعانة. هاش هذا صدر مال دجاج. شنو هاللعبان نفس؟ كافي، شنو هاللعبان نفس؟ شنو هاللعبان نفس يا معود؟ هو هنا تشوي؟ فرد بروح جيب بعد فحم وجيب شهادة جداعة وتعال هنا شوف بوجهي. هو هنا تشوي؟ فرد بروح جيب بعد فحم وجيب شهادة جداعة وتعال هنا شوف بوجهي. شوف انا في الصدق يا معود احمد، يعني شنو هذا؟ انا بحطك زفر دجاج؟ انت مو بعقلك. لا والله انت مو بعقلك، انت مخبل. يعني لا ما هاش. أعرف. روح يا معود، روح. هاش. روح من.